السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم بفيديو جديد، فيديو جديد رح معكم فيه لعبة ماينكرافت، هي الحلقة الأولى. أما نبلش فيديو اشتركوا تحت بالقناة وحطوا لايك وخلينا نبلش. طبعا بلشنا بهذا العالم الجديد. أول شي لازم نكسر خشب. طبعا ما كسرنا الشجرة لازم نحلل الخشب، بعدين نساوي crafting table. خلينا نحط ال crafting table هون، نساوي أول شي ستيكات، ومن ستيكات نساوي pickaxe. حاليا بس لا اسوي pickaxe، بس اجمع حجر بسوي كل الآلات. ما بدي احفر بهذا لتحت مشان الاقي حجر الا ما الاقي شي جبل. بدي جبل او كهف هيك اجمع لنا شوية حجر. ها بعد ما لقينا المكان المناسب نجمع منه خشب بالبدايات، الخشب حجر. تقريبا بدي شي 12 وحدة مشان اصنع الفرن والآلات الحجرية كلياتها. خلينا نبغى نرجع نحط ال crafting table. اول شي نساوي pickaxe تاني، هذا نستخدمه مشان الفرن محل الفحم. خلينا نسوي كمان شوية ستيكات ونسوي بعدها سيف، وبعد السيف نساوي هذا axe. هلا هيك صار امورنا باللوز. وين في الدجاجة؟ هاي اول دجاجة بنقتلها بالعالم. ها هاي جمع كمان مشان ناكل. إيه بس ما سويت فرن. تعال هيك شيلها هي هون، هاي كمان سوينا فرن. هلا بقى بدنا ندور على خواريف مشان اللاي هذا، ناخذ صوفة ونساوي منه تخت. كهف من البداية بركي ان شاء الله بنلاقي منه فحم شي، ما في شي. خلينا نحط هون الفرن ونستخدم ال pickaxe عشان نشوي فيه الدجاج. يا بدور على كهف او منطقة حلوة نسكن فيها. خلينا نجمع هلا خشب بس ما نكون ضيعنا الفرن. هاك هو الفرن. خلينا نروح هدول كمان ما بأثر، يعني الأكل لازم. هبقى لازم أجمع خشب كتير مشان نساوي بيت، هيك بيت بدائي. كمان بركي منا من هدول بطب لنا تفاحة من هدول. حاليا التفاحة مرة تفيدنا، بس بالأيام بس لقينا gold بنساوي golden apple. تعال هات الفرن. لا أبو اللي عندي بهالطب خلي طبيناها. لازم أظبط ال inventory. سمع صوت خروف. طلع خنزير. طبعا حتى باللبن ما بناكل لحم الخنزير نحن. لقيت هونيك بقرة. وين راحت؟ اختفت البقرة. بو لو عنا عظم من أول يكون في عنا كلب. إيه، ما عدنا نلاقي خواريف طاول طاول، اختفوا. لقينا، لقيت كهف، لقيت كهف. ايش فيه؟ فيه شي؟ فيه هذا النحاس يلي ما في من امه فايدة. انا عملت ايه؟ انا عملت ايه والله العظيم؟ انا باخر تحديث لعبتها كان ما في منه فايدة، بقى هلا صار اوه فحم. بعد ما جمعنا 15 فحمة، يعني هلا الفحم احسن ما نروح خشب ونحطه له للفرن او نسوي شمع اذا بدنا ننزل على شي كهف. لك ايه ليك حس حالي قصير. لك كمان فحم، الفحم يعني كتير مفيد، يعني اكتر شي خرج يفيدك باللعبة هو الفحم، بيعطيك XP وبسوي لك، وبتستخدمه محل الفرن وبسوي لك شمع. اوف والله هون في فحم كتير. عنا ستيكات، سوي لنا الشمع مشان هم انتو تشوفوا وانا اشوف احسن كمان. ايش في كمان؟ كمان فحم. هات هات. هون ايش في؟ ما في iron. اي هون، هون، هون ما في شي متخبي. هو راح يصير الليل وما ما لقينا لحد الآن هذا خواريف. بدنا خواريف. أكلنا هوا skeleton أو بلش يضرب بعض. خروف. ها تا تا تا. عزلنا قتلت أبوك وهي قتلت أمك كمان، بس يعني هذا الشي كله غصب عني. هي هيك أول ليلة لأنها عديت بسلام. هلا بقى لازم أحط هذا هون، أحط هذا هون. خلينا نسوي inventory على السوا. حط هلا كمان هذا هون. وش اللي حمل فيها؟ اوف هذا تو ممكن صغير، ايمتى حيكبر؟ بسم الله. هلا خلينا اول شي ناكل هاي. طبعا مش بدي اسوي بيت هيك عادي، يعني بيت بدائي كالعادة. بيت البداية بماينكرافت ايش هو؟ مربع. حط واحدة هون كمان. خلي يجيك عزيز الشجرة. ايش بدك حط؟ بس المشكلة منين بدي يصير مدخل؟ يا سلام. شيل هلا الفرن، شيل هاد، شيل هاد، حط هذا هونيك، واخر وحدة هون. هلا بقى نحط كمان الزوايا اللي هون، يلي هون. خلينا هلا نعبي الحيطان. هلا هيدا طبعا بدي اعمل شباك، بس شلون اعمله بالنص؟ طيب اعمل هي هون هيك، وهذا هون بده يصير كله بلور يلي بالنص. وخلي هي، وفي حرام لو يكون في من هون كمان الاشكال اسمه من الورق الشجر، كان كتير بيطلع بيت حلو. هيك بدنا iron، نحط هون هيك ورق شجر، او وحدة هون وحدة هون مشان تكمل. هون هيك بلور. والله البيت كان بيطلع فخم. ما ضل عنا خشب، ونسينا نحط هون كمان. والله الخشب حينقصنا كتير. نحط هاي هون هيك كمان، نحط هاي هون، نكمل هذا هيك. هيك كمان هون يكون بلور، هيك يكون هون درج، او بالاحرى هون درج هيك، هاي هون هيك درج، والباب، الباي باب. هلا نيجي لهون بدنا نعمل درج. هاد مو هيك، هاي درجة هون، درجة هون. يا أخي إني فاهم علي من أول نظرة. طلع هلا ولا ب10 سنين بتنحط. حط ايوه. هلا باب هون. نمشي، خلينا نساوي باب. حط باب هون هيك، هون بلور، هون من هذا الورق الشجر، هون ما في شي بنحط معي مزبوط. هاي هون هيك فرن، وهاي التخت حطه هون، والصندوق نحطه هون. حط الشي كله ما بلزم نحطه هونيك. حط هاي كمان. حاليا كبداية كأول حلقة برأيي هون هيك بكفي حوج. هاي سوينا بيت، جمعنا الشغلات الحجرية، صار عنا ال XP صار 6، level صار 6. وبس والله هيك وصلنا معكم لنهاية الفيديو. إذا عجبكم الفيديو حطوا like، إذا عجبكم محتوى القناة اشتركوا تحت بالقناة، والسلام عليكم.